وصلنا أنه أثناء التعقيب ديال فريق العدالة والتنمية وقع واحد الانقطاع في القناة الأولى، أرجو أن تأخذوه بعين الاعتبار لأن البث مباشر وفي هاديك وقع واحد المقطع من التدخل ديالنا ما ثبتش جابوا شي إشهار، فالمرجو. هاد الشي اللي اعطى الله، شكرا السيد الرئيس. السيد وزير الاتصال ها هو معنا، ها هو كيسمع. تفضل السيد الرئيس. السي بووانو إلا خداو لنا غير شي دقائق ديال الإشهار شي باس ما كاين. اشتي الذين يملكون الإعلام اش تيقولوا.